मुंबई में लाउड स्पीकर तनाज़े को लेकर मुस्लिम मजहबी रहनुमा और मस्जिद ट्रस्टीज की अहम मीटिंग मुनक्किद की गई। इसमें सुन्नी बड़ी मस्जिद के मौलाना जुबैर अहमद, हिंदुस्तानी मस्जिद के मौलाना जब्बार और करीब 50 मसाजिद के ट्रस्टीज ने हिस्सा लिया। लीडरान का कहना है कि कई मस्जिदों पर लाउड स्पीकर उतारने का दबाव बनाया जा रहा है। इस खबर की तफसीलात आपको बताएंगे, सीधे लिए चलते हैं मैदान अरफा। في أجهزتها كافة الخدمية والأمنية من رعاية وعناية فائقين، كل ذلك مكن بفضل الله ومنه أداء مناسك الحج وشعائره بأمن وطمأنينة ويسر. ومن هنا فيجب الالتزام بالأنظمة والتعليمات والتوجيهات المنظمة للحج، وهذا الالتزام جزء من تحقيق مقاصد الشريعة، وهو واجب ديني وأخلاقي وسلوك حضاري يعبر عن روح التعاون والانضباط وسهولة أداء المناسك دون عناء ومشقة. حجاج بيت الله، وقف رسول الله صلى الله عليه وسلم بعرفة بعد أن خطب وصلى الظهر والعصر جمعا وقصرا، وقف حتى غربت الشمس، ثم ذهب إلى المزدلفة فصلى بها جمعا المغرب 3 والعشاء 2، وبات في مزدلفة إلى أن صلى الفجر، فجلس يذكر الله حتى أسفر، ثم ذهب إلى منى فرمى جمرة العقبة ب7 حصيات، ثم نحر هديه وحلق رأسه فتحلل التحلل الأول، ثم ذهب إلى البيت المشرف فطاف حول الكعبة 7 أشواط طواف الإفاضة، ثم عاد إلى منى يبيت بها ويرمي الجمرات في أيام التشريق 3، يرمي في كل يوم 21 حصاة، بدءا من الصغرى ثم الوسطى ويدعو بعدهما، ثم يرمي جمرة العقبة. وأجاز التعجل في يومين، فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا، فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب ما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. أيها المسلمون حجاج بيت الله، يومكم هذا يوم فاضل يعتق الله فيه الرقاب من النار، ويدعو سبحانه فيباهي الملائكة بأهل الموقف، فأكثروا من الثناء على الله وذكره وشكره ودعائه، فإنكم في موطن من مواطن إجابة الدعاء، وخير الدعاء دعاء يوم عرفة، وقال ربكم ادعوني يستجب لكم، فاجتهدوا بالدعاء وابشروا واملوا. اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، ويسر امورنا، واشرح صدورنا، ونور قلوبنا، واختم بالصالحات اعمالنا واجالنا. اللهم اغفر ذنوبنا ويسر امورنا، واشرح صدورنا، ونور قلوبنا، واختم بالصالحات اعمالنا واجالنا، واصلح ذرياتنا، وادخلنا الجنة واعذنا من النار. اللهم تقبل حجنا، اللهم تقبل حجنا وطاعاتنا وصالح اعمالنا. اللهم واعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم انا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم انا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اصلح احوال المسلمين، اللهم اصلح احوال المسلمين، اللهم اصلح احوال المسلمين. اللهم الف بين قلوبهم وتولى جميع شأنهم، وازرع المحبة فيما بينهم. اللهم كن لاخواننا في فلسطين، اللهم كن لاخواننا في فلسطين. اللهم تولى شأنهم، اللهم تولى شأنهم. اللهم اطعم جائعهم، واكس عاريهم، وآوي طريدهم، واجبر كسيرهم، وآمن خائفهم، واكفهم شر أعدائهم. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم انصرهم
على عدوك وعدوهم بقوتك وعزتك يا قوي يا عزيز. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين، اللهم وفق ولاة أمور المسلمين لكل خير، واجعلهم من أسباب الهدى والتقى. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين، اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي عهده الأمير محمد بن عبد سلمان، اللهم واجزهما خير الجزاء على ما قدما ويقدمانه للإسلام والمسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.